السلام عليكم، مرحبا بكم عندي في قناتي. اليوم بارطاجيت معكم طريقتي في تحضير البسبوسه. حتى استعملنا برتقاله مقطعه مربعات صغار بالقشره ديالها، موزه بنانه وحده متوسطه الحجم، جوج بيضات، كاس ديال سنيده، خنيشه ديال سكر الفاني، ضفنا عليه كاس ديال الحليب، وزدنا الكاس الثاني معامر ديال الحليب، ومزجنا الخليط في الخلاط الكهربائي حتى كيتطحن مزيان. من بعد ما تطحن كيجي عليه هذا الشكل هذا. بالنسبه للقشور ديال البرتقال ما كيبقاوش، وحتى ديك المروره ما كتجيش في البسبوسه، بالعكس كيعطيها واحد المذاق رائع، وما كتجيش مره، بالعكس كتجي بنينه وكتجي طاغي عليها المذاق ديال البرتقال. هنا كنكبو في الخليط ديالنا كامل، كنهبط بالمعلقه داكشي اللي بغات، حاجه ما تضيع، كلشي كيتستعمل. وصافي. وهنا كنبداو نجيبو الطراب ديالنا و تنضيفو الكاس ديال الحليب، كاس عفوا ديال الدقيق الابيض، وتبداو نخلطو بهذا الشكل غير بيدينا، باش ما قبل ما نخدمو الطراب غير بيدينا حتى كيدخل لينا داك الطحين باش ما كيبقاش يطار مع الجناب. وغاد كنطلقو على الطرابي تدريجيا شويه بشويه، او تنبداو نخلطو مزيان بهذا الشكل هذا. هاد البسبوسه كتجي غزاله وكتجي بنينه وكتجي واعره وكتحمق، انا شخصيا كتعجبني بزاف وبهذه الطريقه هذه. وكنبقاو نضيفو عليها تدريجيا داك السميد الرقيق ديالنا. هنا راه عندي 2 كيسان تقريبا ديال السميد، 2 كيسان عامرين. وكنستمروا في الخلط ديالها تدريجيا، كنبقاو نضيفو شويه بشويه. بهذا الشكل حتى كنحس بها اندمج مزيان. انا الاغلبيه كنحرك الطراب بيدي، يعني ما كنخدموش بزاف حتى طيح ليا داك السميد من الجنيبات باش ما كيبقاش يطر ليا مع الجناب.
وكنستمروا في هاد العملية حتى كنحصلوا على واحد الخليط متجانس. بهذا الشكل كنستمروا في هاد العملية، كنبداو نخلطوه مزيان باش ما كتبقالناش ديك السميدة باينة. من بعد كنضيفو الخمارات ديالنا. انا راه درت 2 خمارات البنات ماشي غير وحده، راه 2 عندي. من بعد ما غربلتهم في الزلافه كبيتهم على الخليط وغادي نحركها شويه بشويه بحال هكا حتى كندمجنا الخميره ديالنا مزيان في الخليط. وكنستمروا على هذا الشكل هذا. ومن بعد ما ندمج لينا الخليط ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا، كتجي بنينه هاد البسبوسه البنات، كتجي كتحمق. هنا جبت المول اللي غادي نديرها فيه. من بعد ما دهنته بشويه ديال الزيت اولا الزبده اللي عندكم متوفر، انا ندي الزيت دهنته بالزيت، درت عليه شويه ديال السميد باش ما تلصقليش البسبوسه ديالي. صافي هنا مشيت نجيب مغرفه باش نهبط بها داكشي اللي بقى ليا في الاناء. حاجه ما تضيع البنات، حاجه ما تضيع، كلشي كيتستعمل. حتى داكشي راه داخل في العبار صافي بحال هكا ونديرها كنقادوها مزيان في المول ديالنا بحال هكا، كنبسطوها مزيان بحال هكا كنقادوها. هنا راني سخنت الفران، عندي الفران ديال البوط سخنته مزيان وغادي نديرها فيه. من بعد ما كنديرها في الفران عاد كنطفي عليه من الفوق، كنخليه شاعل غير من التحت، كنقاص ليها العافيه، ما كنخليهاش مجهده، كنقاص ليها كندير ليها طياب الكيكه. هنا من بعد ما حطيت البسبوسه ديالي في الفران كطيب، رجعت نصاوب السيرو اللي غنسقيها به. استعملت هنا كاس نص كاس ديال الماء مع نص كاس ديال عصير الحامض مع نص كاس ديال سنيده. بالنسبه للسكر نتوما حرين، تقدروا ديروا بزاف تقدروا ديروا قليل، انا بحكم يعني هذا هو القدر اللي كيعجبني. وبالنسبه تقدروا تزيدوا حتى في الماء الحامض، يعني نتوما واش كتعجبكم بسبوسه مسقيه بزاف ولا مسقيه شويه. انا ما كتعجبنيش مبله بزاف، كتعجبني غير شاربه مزيان والسلام. هنا من بعد ما طابت خرجتها كما كتشوفوا، كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي غزاله وكتحمق. انا كتحمقني كتعجبني بهذه الطريقه هذه. وجربوها البنات ما غاديش تندموا، راه غزاله كتجي كتحمق. وانا كنسقيها كنضيف ليها هاد السيرو اللي صاوب تدريجيا شويه بشويه، وغنبقى بحال داك كتكون هي كتشرب. كنستمر في هاد العمليه حتى كنحس بها شربت مزيان. على هاد الشكل انت كتشوف واحد كوبايه تشرب في البلاصه، يعني ما كتعطلش دغيا. ثم تقدروا تزيدوا، بالنسبه تسقيوها اكثر تقدروا.
انا يا دوب كتعجبني غير تشرب شويه صافي، ما تعجبنيش مبلة بزاف. وكل واحد داكشي كيبقى على حسب الذوق ديال كل واحد. صافي انا اكتفيت بهذا القدر، سقيت هذا داكشي اللي بغيت. عندي هادو ديال الكيش جبتهم. المهم الطريقه ديال التزيين نتوما احرار، تقدروا تزينوها باش ما بغيتو. انا هادشي اللي متوفر عندي. جبت هاد الليمون ديال الكيش وشويه ديال الكوك رقيق وشويه ديال اللوز ايفيلي. المهم على حسب المتوفر عندكم. بالنسبه لطريقه التزيين ماشي شي حاجه اللي مفروضه في الطريقه ديال التحضير، كتبقى اختياريه على حسب المتوفر عندكم في البيت. انا هادشي اللي كان عندي متوفر قضيت به. صافي حطيت داك الليمون الصغير بحال هاد الشكل، وبقيت كنفرق في الكوك. درت غير شويه بحال هكا خفيف، استمريت بحال هكا كنوزعو. حطيت هادوك الجنيبات. هنا استغرقت لي طياب الوقت في الفران، طياب ديال الكيكه، الوقت ديال الكيكه، حيت نقاست ليها البوطه ما خليتهاش بجهده، طابت على خضره. وصافي انا كنحيدو هادوك ليمول الصغيورين وكنديرو في بلاصتهم هداك اللوز ايفيلي. على هاد الشكل كنوزعوه. كنعمرو به داك الخانات مزيان، الفراغات. صافي كنستمروا لهاد الشكل هذا هي من بعد ما عمرناهم اللوز ديالنا. طريقة التزيين كتبقى اختيارية، كل كيفاش يبغي يزين. انا بغيت زينتها بهاد الطريقة هادي بسيطة، مولا بداكشي اللي عندي في الدار، ما كلفتش على راسي. وكيجي هذا هو الشكل النهائي ديالها. كتجي بنينه وكتحمق، كتجي معلكه من داخل بحكم ان فيها البنان، تعطيها واحد المذاق رائع وزوينه بزاف. وانا متاكده الا جربتوها ما غاديش تستغناو عليها. انا غادي نقطع لكم الطرف تشوفوه من داخل كي كتجي.
تجي على هاد الشكل. هانتوما شوفوا من داخل راه طايبه مزيان. تجي على هاد الشكل هذا، كتجي محلكه وغزاله وبنينه وكتحمق. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم باش متبخلوش عليا بلايك واشتراك ودعموني. الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله.